عائلات شغفهم كرة القدم وشغفهم يشوفوا أبنائهم نعم في مراتب متقدمة، خصوصا هنا داخل الأكاديمية. فرصتك موجودة، فقط يجب أن تتطلب الأمور نعم التركيز وتقديم قدراتك وكل ما عندك. رأينا تسديدة قوية من لاعب الحسنية، قلت لكم أكاديمية. رأينا فقط هي سنوات قليلة وعلقنا على فئات الصغرية تواجد فيها رضا سليم، حمزة إيجامان، لاعبين نعم. واليوم نعلق على هؤلاء المواهب، وإن شاء الله نعم في القريب العاجل سنراهم مع الفريق الأول للجيش الملكي يقدمون ذلك المستوى المطلوب وذلك المستوى الرائع بهتافات الجماهير العسكرية داخل مركب مولاي عبد الله. وأنا بيني وبينكم اشتقت إلى تلك الأجواء وتلك الأهازيج نعم داخل مركب مولاي عبد الله، والكل ينتظر مباراة تخريبكا يوم الأربعاء بفارغ الصبر. حذاري انطلاقة الحسنية، حذاري نعم دفاع الجيش الملكي أخطأ، لكن حذاري غلطة الشاطر بألف، مرت بجانب القائم الأيمن لحارس المرمى حسام. ليس كل مرة تسلم الجرة. لا يجب الدخول نعم في مرحلة الشك للاعبي الجيش الملكي. تادية الأمور والإبعاد، ها يا باباسة حذاري نلعب بالنار. تادية الأمور تلاحظون الحسنية بدأت تبحث عن الضغط وبدأت تضغط وسط الميدان. الحسين اليساري يغير من جهة اللعب إلى الأخ الثاني نعم. الحسين يبحث عن التمرير وسط الميدان للحسنية. باباسا بهدوء يا باباسا، بهدوء يا باباسا، ليس كيف ما جات. لاعب رقم 5 صالح، هدئ يا صالح. لاعب رقم 20 الطاهري، حذاري الطاهري، حذاري. تسديد الآن، يبحث عن التسديد وهدف للحسنية، هدف لحسنية أكادير، هدف التعادل. حذاري الثقة، قلت لكم نوعا ما الثقة في بعض الأحيان يجب البقاء نعم في تركيز عالي طيلة المباراة، خصوصا ونحن متقدمين بهدف مقابل 0. يلا برافو، يلا يا شباب. هدف التعادل، سنبحث عن الهدف الثاني. يلا يا سفيان يا الشرقاوي مدرب الفريق، شجع نعم، ارجع اللاعبين إلى ذلك المستوى الذهني المطلوب. هدف مقابل هدف الآن للحسنية. إلى قلب الدفاع للاعب رقم 6 باباسا. الحسنية يبحث يدخل منطقة الجزاء، ماذا يقول الحكم؟ وضربة جزاء للحسنية. ضربة جزاء لنادي الحسنية. كيف انقلبت الأمور بين لحظة. التركيز، مشكلة التركيز. في لحظة من اللحظات رأينا دفاع الجيش الملكي خرج من المباراة. ضربة جزاء لصالح حسنية أكادير، صحيحة 100%، ليس هناك نقاش.
في التنفيذ لاعب الحسنية قزباط يبحث عن التسديد. حسنية أكادير تبحث عن الهدف الثاني. حارس المرمى يلا يا حسام، يلا يا حسام، يلا يا حسام، وتمنياتنا عليك يا حسام. نعم، وهدف. هدف ثاني لصالح الحسنية. فرحة كبيرة للاعبي حسنية أكادير تسجيلهم الهدف الثاني. كيف انقلبت الأمور بعدما كان الجيش الملكي متفوق بهدف مقابل 0، الآن منهزم بهدفين مقابل 1. مشكلة تركيز في لحظة من اللحظات لاعبي الجيش الملكي، ودفاع بالخصوص دفاع الجيش الملكي خرج من المباراة. ما زالت دقائق طويلة من أجل العودة. تغيير في صفوف فريق الجيش الملكي، خروج اللاعب رقم 6 باباسا ودخول اللاعب رقم 2 نحيلة. إلى الجهة اليسرى إلى أنور تامون. الطائري يعود إلى قلب الدفاع ويدخل نحيلة كوسط ميدان. اللاعب رقم 17 عفاري. يلا يا الطاهري بسرعة. نحيلة وسط الميدان الوافد الجديد داخل رقعة الميدان. لعبة الوحدة 2 جيدة الآن. ينطلق نحيلة، مرر الآن، مرر يا نحيلة، مرر. تمريرة جيدة، نعم. تسديدة، أوه محادية، نعم. جيدة الفكرة يا ناس. جيدة نحيلة بعد هذا التوغل، نعم. والوحدة 2 مع اللاعب مساوي. يلا يا أناس، إن شاء الله تكون الثالثة ثابتة. تلعب ضربة مرمى، يجب الضغط الآن. يلا يا مساوي. الحكم يعود للخطأ. مشاهدينا الكرام أينما كنتم، لمن التحق بنا الآن، أنت في نقل حصري ومباشر للجولة الأولى، نعم، من البلاي أوف بمباراة حسنية أكادير والجيش الملكي. وصلنا إلى الشوط الثاني حيث الجيش الملكي منهزم بهدفين مقابل 1 هنا بالمركز الرياضي معمورة. نتمنى العودة السريعة للاعبي الجيش الملكي بعد فقدان التركيز في لحظتين سجل منهم الحسنية بعد غياب تام للاعبي الحسنية طيلة المباراة. عفاري يرجع الكرة لوسط الميدان، حذاري من الخطأ مرة أخرى أو الطاهري. يلا يا الطاهري بسرعة وسط الميدان لمساوي. كنترول جيد، يلا يا مساوي، قاتل يقاتل مساوي. أناس، يلا يا أناس، في ماذا يفكر طاهري؟ مرة أخرى للطاهري. يلا يا الطاهري، رجعها لحارس المرمى، بعد ذلك إلى حارس المرمى، وبعد ذلك
نحن منهزمين، يجب البحث عن حلول. يغير للجهة اليسرى لأنور بهدوء وثبات، كنترول جيد. يراوغ أنور، برافو. البحث عن التمرير الآن للحسن، لاعب رقم 10. تمريرة جيدة للحسين، الأخ الثاني يدخل منطقة الجزاء، يبحث عن ضربة جزاء، صفر ضربة جزاء. أوه. لا يا حكم، هذه تناقش. لا هذه ضربة جزاء بيني وبينكم 100%، ما فيهاش نقاش. مراوغة داخل منطقة الجزاء وإسقاط تام، ضربة جزاء. هذه ضربة جزاء يا حكم. لا أعرف في ماذا يفكر الحكم. أنت الفار وأنت القرار اليوم يا حكم، في ماذا فكرت؟ نعم، أعلنت عن ضربة جزاء لصالح الحسنية باينة وواضحة وقلناها، هذه أيضا باينة وواضحة، ليس هناك نقاش. لكن جيدة الفكرة ذكية بين الأخوين الحسن والحسين، والدخول إلى منطقة الجزاء ثم المراوغة والإسقاط. فكرة رائعة. الآن وسط الميدان للطاهري، عودة الروح للاعبي الجيش الملكي. الآن عودة الروح والجرينتا. ننتظر هدف التعادل إن شاء الله إلى عفاري. يلا يا أنس. عفاري يتوغل للحيلة، إضافة جديدة لوسط الميدان وروح جديدة إلى مساوي. مساوي يبحث عن العرضية، سقوط لاعب الحسنية، بعد ذلك ركنية للجيش الملكي. يلا الآن الضغط، هذا هو الضغط الآن. نعم الركنية. يلا يا أناس يلعب بسرعة. البحث عن الركنية. يرسل الركنية لكن بعيدة. ضربة مرمى لصالح حسنية أكادير. أنور تامون للحسين، للاعب رقم 5 نحيلة. جيد الفكرة للحسين مرة أخرى، تمرير، سدد يا نحيلة، سدد. يبحث عن التمرير مرة أخرى إلى أنس. أنس إلى الجهة اليمنى، يبحث عن مراوغة، يدخل منطقة الجزاء، يسدد. فكرة جيدة رائعة، لكن حارس المرمى في المكان المناسب. يبحث عن مراوغة، شوف الحسين ما شاء الله عليه، يبحث عن التمرير إلى الأخ الثاني. نعم تغييره، لكن محاذية للمرمى. فكرة جيدة الآن، تفاعل الجماهير، هذا الضغط جيد. البحث عن التعادل، قريب الآن من الهدف. أناس ثم الحسن والحسين، نعم ذكيين للغاية. نعم كرات قصيرة. حارس المرمى ياخذ كل وقته. حارس المرمى معتيق للحسنية، متفوقين بهدفين مقابل واحد في لحظة. حسين كنترول، ركزوا لهذا اللاعبين. نعم الحسن والحسين، شوف كيفاش يراوغون. نعم يدخل يتوغل، ما فيهاش هذه. نعم ضربة خطأ، ضربة خطأ لصالح الجيش الملكي على مشارف منطقة الجزاء. المرجو الهدوء، نعم من لاعبي الجيش الملكي، هدوء. نعم نحتاج إلى التركيز، نحن خاسرين بهدفين، نبحث عن الهدف التعادل. يجب التركيز وعدم الدخول في مناوشات مع لاعبي الحسنية على مشارف منطقة الجزاء. هل سيكون الهدف التعادل؟ لاحظت معي نعم اللاعبين الأسمرين الحسن والحسين، التوأمين وتوأمين داخل رقعة الميدان. نعم كرات قصيرة ومراوغات. نعم برافو. من سيسدد؟ هل سيكون اللاعب رقم 18 اليساري أنس؟
أنس يركز على مشارف منطقة الجزاء. في انتظار إشارة الحكم. الكل يركز. هل سيكون هدف التعادل؟ يلا يا أنس، ركز يا أنس، كل الناس تشوف فيك يا أنس، وكل الناس تنتظر هذا الخطأ وهذا الهدف. يلا يا أنس، يلا يا أنس، يلا يا أنس. قوية لكن تصطدم بالحائط. ما زال هذا الضغط هو الذي أردناه، الكل يبحث عن هذا الضغط. إن شاء الله سيكون هدف التعادل. الحسن، أنا لا أفرق بينهما فقط برقم القميص. الحسن والحسين تشابه كبير، لا في طريقة اللعب، لا في الملامح، لا في الوقفة. نعم، البنية الجسمانية واحدة، أخوين موهبتين صغيرتين يقدمان مستوى رائع. تغيير الآن في صفوف فريق الجيش الملكي. الركنية الآن، يلا دخلت له حارس المرمى، يتدخل مساوي كنترول، تدخل صراع قوي داخل منطقة الجزاء. عرضية، نعم كنترول، يلا يا طاهري، ماذا يقول الحكم؟ يطالب وسط اللعب، بعد ذلك التسديد، ليس هناك تفاهم دخول منطقة الجزاء. ماذا يقول الحكم؟ ضربة كلام، لكن الحكم يوقف المباراة. صفر يا حكم. تغيير في صفوف فريق الجيش الملكي. دخول اللاعب دراج وخروج اللاعب أنس. سقوط أحد لاعبي الحسنية. على مشارف منطقة الجزاء. الحكم يطلب بخروج اللاعب من أرضية الميدان. إذن أيها الجمهور الكريم أينما كنت، وصلنا، نعم، من التحق بنا الآن، وصلنا إلى الدقيقة 70 من أطوار هذه المقابلة. الجيش الملكي منهزم بهدفين مقابل واحد. أول 75 دقيقة عفوا. الجيش الملكي منهزم بهدفين مقابل واحد من أطوار هذه المقابلة هنا بالمركز الرياضي المعمورة. عبد الصمد، يلا يا حسام، نحن منهزمين، يجب الضغط. يلا يا طاهري، نبحث عن السرعة والضغط من أجل الهدف الثاني، هذه الطريقة الوحيدة. يلا نبحث عن خطأ، لكن معتيق حارس مرمى أكادير يحصل على الكرة. وسط الميدان، الحيلة، يتفوق لاعب الحسنية، يغير من جهة اللاعب إلى الجهة اليمنى. تمون، أنور، جيدة، سقوط الحسن، الفكرة جيدة، يجب الضغط، لا يجب ترك المسافة للاعب الحسنية. جيدة من حيلة هذا الضغط. يلا يا نحيلة، يبحث عن التمرير الآن، مرر يا نحيلة، يغير من جهة اللاعب إلى الحسن الآن، هدفه محاذية للمرمى. نعم، هي الحسن، هي الحسين، لا أعرف من أنت، لكن يجب التسجيل. يلا يا الحسن، يلا يا الحسين، برافو نحيلة، هذا هو الضغط. اللاعب رقم 2 وسط الميدان يضغط، يسترجع كرات، بذلك يتحول هجمة مرتدة وتمريرة سحرية للحسين الذي نعم تأخر نوعا ما. وصول لاعب الحسنية في الوقت المناسب. تلعب الركنية الآن.
ركنية لصالح الجيش الملكي، ركنية هي دخلت لكن حارس المرمى أو قائد الفريق كاتيبا يبعد الكرة إلى ركنية. ضغط قوي من لاعبي الجيش الملكي. ركنية أخرى هنا في الجهة اليمنى من تنفيذ كالعادة الأحسن. تلعب الركنية. ماذا يقول الحكم؟ ليس هناك ضربة جزاء. يطالب مواصلة اللعب. رازلك رازلك. أنور تامون وليتي عاوتاني صح. جيد استرجاع الكرة الآن. كرات قصيرة. يلا يا الطاهري يضغط يا عبد الصمد. حسين فكرة ذكية. البحث عن الضغط، يجب البحث عن الضغط. الحسين اليساري، هذا يساري للاعب رقم 17 عفاري. فكرة جيدة لمساوي. مساوي يبحث عن التسديد. زاوية صعبة. الكرة تذهب إلى ضربة مرمى لصالح حسنية أكادير. كالعادة معتيق ياخذ راحته وياخذ كل وقته من أجل لعب ضربة مرمى. نعم، لاعبي الجيش الملكي يعطاهم الفرصة للقيام بذلك بعدما كنا متفوقين بهدف مقابل 0. الآن الهزام بهدفين مقابل 1. المباراة الأولى نعم من البلاي أوف. نتمنى أن يكون الفوز لصالح الجيش الملكي أو التعادل على الأقل من أجل الاستعداد لباقي الجولات. الأحسن للحيلة يغير من جهة اللعب إلى الجهة اليمنى. أنس أو عبد الصمد إلى الجهة اليسرى إلى الطاهري. مرر يا الطاهري بسرعة لأنور تامون. كيف ما جات الفكرة جيدة لكن تخرج إلى رمية تماس. رمية تماس لصالح حسنية أكادير. هناك بالجهة اليمنى الراوي يتدخل تامون. تشتيت من لاعب الحسنية. تماس. الفكرة جيدة من الحسن. ضربة خطأ ضد اللاعب عفاري لصالح حسنية أكادير. سقوط لاعب الحسنية حليوي. الحكم يستدعي الطاقم الطبي من أجل الاطمئنان على سلامة هذا اللاعب. في لحظتين نعم من عدم التركيز للاعبي الجيش الملكي. سجل هدفين. الأولى نعم عن طريق ضربة خطأ أو خطأ من دفاع الجيش الملكي. بعد ذلك ضربة جزاء وهدفين مقابل 1. وسط الميدان إلى الجهة اليمنى. لحسن التمرير. الفكرة جيدة. نعم ادخل صلاح يبحث عن التمرير. مرر يا صلاح. لا يا صلاح. لا يا صلاح. هذه تستحق فيها بطاقة صفراء.
تسديد أو التمرير أحسن من ذلك. لماذا البحث عن التمويه والسقوط؟ مواهب صغيرة في السن ستستفيد من هذه التجارب، من هذه المباريات. مساوي اللاعب رقم 21 قوي ما شاء الله، لياقة بدنية رائعة، ضغط من الحيلة، يقدم مستوى رائع منذ دخوله في الشوط الثاني. الحسين اللاعب رقم 10، لكن تدخل قوي من اللاعب الحسنية. الحكم يطالب بمواصلة اللعب. برافو حيلة، عملية الدوران جيد، هذا اللاعب يحصل على ضربة خطأ. حيلة دخل، نعم، أعطى شحنة معنوية كبيرة جدا في وسط الميدان. طريقة استرجاع الكرة والتمرير، اللاعب رقم 2 ركزوا لي على هذا اللاعب، حرك نعم وسط الميدان بطريقة رائعة. يلا نلعب بسرعة يا الحسين، الوقت ضدنا والنتيجة حتى هي ضدنا. في انتظار إشارة الحكم. يلا يا حكم. تلعب ضربة خطأ من الحسن جيدة، لكن فقط حارس المرمى معتيق ياخذ راحته. وسط الميدان هذا الحيلة لعفاري، عبد الصمد، لمن التمرير للحسين، فكرة جيدة. الحكم يطالب مواصلة اللعب. يلا يترك الامتياز لمن؟ للمساوي. يلا يا الحسن، سدد يا خويا، سدد سد. اوري تسديدة رائعة وممتازة يا الحسن، نعم، لقطة رائعة، ترتطم بالقائم، طريقة ممتازة، نعم، الفكرة ذكية، كرة زاحفة ترتطم بالقائم الأيمن لحارس المرمى معتيق. يلا ننتظر الآن، اقتربنا من هدف التعادل. الركنية، ضربة مرمى لصالح حسنية تكادير، ركنية وبالراس محادية للمرمى، فكرة جيدة من الحسن. لكن الحسرة لعدم دخول هذه الكرة إلى أرضه، إلى الشبكة. تلعب ضربة مرمى للطائري، يسترجع الكرة لمعتيق، الطائري إلى لاعب الحسنية، يسترجع الكرة النهيرية. الله الله على التدخل الرائع من الحيلة. يترك الامتياز الحكم إلى الحسن، كنترول جيد من عبد الصمد. طاهري، يلا نبحث عن السرعة، الفكرة جيدة للاعب رقم 8، يبحث عن المراوغة، لكن فقط للاعب الحسني الذي يخرج الكرة إلى تماس. تلعب بسرعة للاعب الحيلة، التمرير جيد للحسين. عودة المعلم. هز راسك عفاري، يبحث عن التمرير، تمرير لصلاح. يلا يا صلاح، جيدة، لكن الركنية لصالح الجيش الملكي. الركنية الآن
نتمنى استغلال واحدة من هذه الركنيات الكثيرة التي حصل عليها لاعبو الجيش الملكي. الله صلاح في التنفيذ، الحكم يناقش مع اللاعب عبد الصمد في انتظار. يلا يا حكم. صلاح يبحث عن الركنية. نعم هي الركنية، يبحث عن عرضية جيدة فقط لدفاع، بعد ذلك استرجاع الكرة. الحسين فكرة ذكية، حذر من الخطأ يا عفاري. ركنية يا سيد الحكم، جيد. ركنية مرة أخرى للاعبي الجيش الملكي. اش وقفلو؟ علاش اش وقفلو هذا؟ ركنية، لكن الحكم مرة أخرى يناقش وبطاقة صفراء لكل من لاعب عبد الصمد ولاعب الحسنية رقم 14 الزواقي. يلا يا الحسين، يبحث عن الركنية مرة أخرى بدون عنوان، فقط إلى ضربة مرمى لصالح لاعبي الحسنية أكادير. في بعض الأحيان تحس بأن الضغط قريبين من الهدف التعادل، وبعض الأحيان تبتعد الأمور شوية بشوية على لاعبي الجيش الملكي من أجل العودة. دفاع منظم إلى حد الساعة من طرف حسنية أكادير. حسين فقط للاعب حيمود لاعب الحسنية. عفاري يسترجع الكرة جيدة للحيلة مرة أخرى في كل مكان، يمرر مرة أخرى. يلا يا الطاهري بسرعة، هز راسك يا الطاهري ومرر، هز راسك يا الطاهري. تعود مرة أخرى لحارس المرمى حسام. يلا يا حسام، الوقت ضدنا. عبد الصمد، يلا يا عبد الصمد للاعب 5 صلاح، يغير. فكرة جيدة لكن لم تصل، مقطوعة من دفاع الحسنية. نحيلة يقاتل وسط الميدان. شوفوا أداء هذا اللاعب رقم 2، يحصل على كل الكرات، كرينتا خاصة. يلا يا الحسين، يصلها للحسين، نعم اليساري. يدخل يا الحسين، يدخل يراوغ، يبحث عن العرضية. الفكرة جيدة ويحصل بذلك على ركنية لصالح نادي الجيش الملكي. ركنيات عديدة. هل سنرى هدف التعادل أم أن دفاع الحسنية سيبقى صامد إلى نهاية المقابلة؟ ركنية لأنور، أنور تيمون. دخلت ما دخلتش؟ ماذا يقول الحكم؟ ليس هناك شيء. مطالبة بضربة جزاء أو لمسة يد داخل منطقة الجزاء. حيلة، يلا يا الحيلة، يلعب بسرعة، يلعب بسرعة. جيدة لأنور، تمريرة لعفاري، يبحث عن العرضية، عرضية جيدة ومرة أخرى إلى ركنية. تدخل للاعبي حسنية أكادير. يبحث عن التسديد. يلا يا الحسين، ماذا يقول الحكم؟ مرة أخرى ليس هناك شيء. اقتربنا من نهاية المباراة. الحسرة نعم من هذه الجماهير التي حضرت هنا لتشجيع
سقوط الآن معتيق حارس مرمى الحسنية. لحظات قليلة والحكم يعلن عن نهاية المباراة بالخسارة أو الخسارة الغير مقبولة بتاتا بعد التفوق في الشوط الأول بهدف مقابل 0. لحظتين من عدم التركيز رأينا الحسنية يعود بهدفين، خصوصا هنا بالمركز الرياضي المعمورة. مواهب عديدة لنادي الجيش الملكي ولهذه الفئة السنية. أنور إلى قلب الدفاع، يلا يا أنور للعب للأمام يا أنور، يغير كنترول رائع من الحسن والتمريرة لصالح. صالح علاش يا حكم علاش؟ حكم يصفر ضربة خطأ ضد اللاعب صلاح. عيقتي مالك عيقتي. وعيقتي يا حكم. نقاش مع الحكم. تلعب تصل اللاعب الحسنية حداري حارس المرمى حسام. يلا نلعب بسرعة يا عفاري، نلعب بسرعة الآن للاعب رقم 10 للحسن، يبحث عن التمرير. يلا يلا يا الحسين، ادخل يا الحسين، ادخل منطقة الجزاء، يبحث عن التمرير. ماذا يقول الحكم؟ سدد الآن يا الحسين، سدد، يبحث عن التسديد. هدف أم لا؟ ماذا يقول الحكم؟ ضربة جزاء لصالح الجيش الملكي، ضربة جزاء. نعم في اللحظة الأخيرة ضربة جزاء في اللحظة الأخيرة بعد مراوغة من اللاعب رقم 10 الحسين وإسقاط من لاعب الحسنية. دابا هو خوت ما باينه غتصحاب له دارها بالعاد. شكون كيضرب؟ وأخيرا الحكم أعلن عن ضربة جزاء لصالح لاعبي الجيش الملكي بعد إسقاط اللاعب رقم 10 الحسن. ننتظر الآن التنفيذ من اللاعب رقم 5 صالح. صالح يبحث عن التعادل. يلا يا حكم باليسرى، يركز ضد حارس المرمى معتيق. يلا يا صالح، يلا يا صالح، يلا يا صالح، وهدف رائع الآن، جول لصالح الجيش الملكي. يوري الآن من صالح هدف التعادل، هدف التعادل لصالح الجيش الملكي، أحسن من الخسارة. يلا يا حكم، يجب استئناف المباراة بسرعة بعد هدف التعادل. هدفين مقابل هدفين، لحظات أخيرة للنهاية. حسنية أكادير تبحث عن المباغتة للاعب رقم 17 حداري. من اسقاط لاعب، بعد ذلك استرجاع الكرة للحيلة. ممتاز هذا اللاعب للحسين. حسين يراوغ، يحصل على رمية تماس. وفي هذه الأثناء عزيزي المتابع أينما كنت الآن، نهاية المقابلة
بالتعادل هدفين مقابل هدفين لكلا الفريقين من هذه المباراة من الجولة الأولى للبلاي أوف. نتمنى حظ أوفر لفريق الجيش الملكي في قادم المباريات. دمتم في رعاية الله.